تخيل ابنك أو بنتك بين إيديك عم بتموت وعم تصرخ له ما حدا عم يسمع. صوتك مخنوق وما صدى. اليوم بسوريا في 3200 حالة مرضى سرطان بحاجة للعلاج، بحاجة لدواء، بحاجة لعمليات. بكل لحظة بيموت طفل، وأنا عم بصور هذا الفيديو في ناس قاعدين فوق راس أطفالهم عم يموتوا قدام عينهم، مو طلعان شيء بإيدهم. مشاهير المنصات، تحركوا واحكوا، خلوا صوتنا يوصل. نحن صدى لهي الناس، نحن صدى صوتها. أنقذوا أطفال سوريا، أنقذوا مرضى السرطان في سوريا. خلي الرأي العام كله يتحرك. صوتك وصوتي بيوصل صوت هي الناس. تحركوا، وقفوا منصاتكم، وقفوا جولاتكم، وقفوا تحدياتكم.